اخوان، هاي كتب وزارة التربية جاي تنقلها السيارات من المخازن مالت وزارة التربية من بغداد، تجيبها المصنع ورق البصرة. كتب مسلفنة بالباكيت من شركات الطباعة الى المزابل في معمل الورق. شوف الكتب كلها بالكراتين مسلفنة، ووزير التربية يشكو يقول ما عندي موازنة. شوف هاي الكتب، هاي الساحة كلها كراتين مسلفنة بالباكيت، كتب جديدة. شوف هاي التربية الإسلامية، هذا القرآن الكريم، القرآن الكريم، هاي رزمة القرآن الكريم. شوفوها اخوان، كلها مسلفنة بالباكيت. التربية الإسلامية، شوفوا هاي جاية من الكراتين، كلها هاي الكراتين كلها كتب جديدة بالباكيت. وشوفوا هاي الساحة اللي قدامكم، السيارات لحد الآن تنقل كتب، لحد الآن السيارات جاي تنقل كتب، كتب جديدة. تطلع الناطقة باسم وزارة التربية هديل العامري تقول الوزير ما عنده قصور، الوزير ما عنده قصور واحنا ما عندنا موازنة. هاي الموازنة، ملايين الدولارات ترمى بالمزابل بالعراء، في ساحات بالعراء، والشركة واقفة حتى ما تقدر تستخدمها. مادة أولية، عوادم، عجينة نقصد. شوفوا هاي الساحة، هاي كلها كراتين، كلها كتب جديدة بالباكيت. زين، كراسة تحسين الكتابة، الصف الثاني ابتدائي. هاي الكراسة مال تحسين الكتابة، شنو الداعي من تغييرها؟ ليش؟ هي كراسة تحسن بها الكتابة. البصرة البطلة صامدة ظافرة، تتقوى بها الكتابة. شنو الداعي من تغييرها؟ شنو راح تكتب مكانها؟ شوف، تفضلوا تفضلوا، هاي كراتين مال هاي الكتب. كلها مسلفنة بالباكيت. شوف كلها مسلفنة بالباكيت. هاي ملايين الدولارات ترمى بالمزابل، وتصيح الناطقة باسم وزير التربية تقول ما عندنا موازنة. المن يعطونك موازنة حتى تجيبينها تذبينها بالمزابل؟ استفادة من شركات الطباعة، كومشنات للوزير وكتلته.